عليكم وازول فلاون، رمضان مبارك ينعاد عليكم بالصحة والعافية. الرابعة صباحا حبيت ندير لكم فيديو، شفنا بعضنا المسلسلات الجزائرية وبعض البرامج الجزائرية في الأيام الأولى من رمضان. الصراحة أنا مش راح نشد لساني، أنا راح نحكي، أنا راح نحكي. أنا حبيت نقول حاجة واحدة: علاش تجيبوا الناس اللي يمثلوكم في المسلسلات من العاصمة وضواحيها؟ علاش تجيبوا الناس جيرانكم وحبابكم باش يمثلوا لكم مسلسلات؟ علاش تخيروا الناس اللي تقدم مسلسلات في بلادكم بمعايير تاع تيك توك؟ علاش؟ شفت بعض زوج ولا ثلاثة مسلسلات، 2050 ألف خطأ في مشهد واحد، لا أداء، لا تمثيل، لا في الدراما، لا في الكوميديا، ولا شيء ولا شيء، تصنع في تصنع. جيبوهم من التيك توك، عندهم مشاهدات وعندهم ناجحين في التيك توك وناجحين في الاعلانات وناجحين في الحياه، كما يقول هما lifestyle وكل شيء، جايبينهم تحطوهم في شاشه التلفزيون باش يمثلوا لنا مسلسلات. اخطاء اخراجيه واخطاء في النطق واخطاء في الاداء واخطاء في التعبير، في كل شيء. احنا في بلادنا ما عندناش النقد. يجي واحد يقول لك احنا ما عندناش احنا نقاد، احنا تنطق ياكلوا لك وجهك. شكون ياكلوا لك وجهك؟ المتابعين تاع التيك توك تاعهم. ما عندناش ناس خبراء في النقد الفن. احنا نعرفوا ان النقد هو يؤدي الى الابداع، ما عندكش نقد ما عندكش ابداع. لما في مصر، لما الموجه تاع اللي يخدموا تيك توك راح يهجموا على التمثيل، وقفتها النقابه، وقفت لهم النقابه، ما يمثلش حتى يعدي على النقابه وشروط ومنعوهم. غير احنا جايب 100,000 مشاهده، هيا ادخل تمثل. كوجا حتى عنده هذه الامكانيات. انا شفت ثلاثة اربعة مسلسلات كارثة يا ناس. انا كمشاهد من حقي نحكي، انا ما شخصنش الامور، ما عنديش شخص انا مع الامور اني الناس عندنا ما نحبهمش ينجحوا ولا لا. انا نحكي كعمل سواء تلفزيوني او سينمائي او برنامج او كل شيء، كارثه. شفت مسلسل انايا، مع احترامي للجميع، البطلة هي بنت المخرج ولا بنت المنتج، هي على ما اظن بنت المنتج، جايبها خدودها هك هك، خدودها مازالوا فيهم الحليب، خدودها تمثل العاشقه الولهانه، جامدة هك، باردة هك هك هك، تمثل في المشهد، مشهد مهم جدا، هك تمثل هك هك. سامحوني، هذا تمثيل تاع واحدة عمرها ما دخلت ورشه تمثيل ولا دخلت مسرح ولا شيء. علاش البطل يمشي كل بطريق؟ شفت ليه مشهد يمشي كل بطريق. هو بعد معروف في السوشيال ميديا، ناجح في السوشيال ميديا، ما شاء الله، محترم، عائلة محترمه، احنا ما نقولوش العكس، لكن caractère ما يليقش الى العاشق الولهان، البطل اللي يحب ويتحب. هام الخدود، هام العينين كيف يبرقوا، ما لا عنده تعبير الوجه، لا قاري تمثيل، لا ولا شيء. والله يمشي كي بطريق، مع كل احترامي، هيك هابط في الدروج، هيك رجليه، هيك هابط رجليه، العاشق الولهان. وها السروال، لابس سروال مشمرو هيك كيما تاع السلفيين، قدك الساق تاعو كامل يبان. علاش مشهد في المستشفى غير خساني، هذاك يمثل، هذاك خساني ولد المسرح ويمثل ونجح، الاستمرارية تاعو النجاح، ممثل. شفت مشهد في المستشفى إهانة. كيف أنت كمخرج تقبل على روحك أن إنسان يجيك مريض وهو يعاني، الإنسان قاعد يعاني، هو يجبد في التليفون وقاعد يقرأ العلاقات والغرامات والحب والحبة والعلاقات والهشك بالشك؟ علاش؟ علاش في هذيك المرحلة؟ علاش ما خليتوش أن المشهد ينتهي، يقعد في كرسي ولا يروح للي ما فهمتش أنا ال salle de bain ولا ما فهمتش ولا المكتب ولا حاجة ويجبد التليفون؟ علاش انكم تخرجوا الممرضين او الاطباء بالصورة هذه؟ مصر دوك يطلع هذاك الشناوي وهذاك ويطلعوا النقاط تاعهم الكبار هذوك وينتقدوا المشهد. غير احنا خطا في خطا، الكاميرا رايحت عليه ورايحت على واحدة هك تمثل، هك هك تمثل، هام الوجوه، هم هام الوجوه، لا يديروا sport، لا يقراوا العلم النفس، لا يقراوا الحركات، ولا شيء. جابوهم التيك توك direct للتمثيل. لا تأثرت لا بالبكاء. لا، ولا شيء ولا شيء. ومسلسل اخر كانت تبكي ودموع حاصلين هنا، بين حطوا لها قطرات، سامحوني، oui، حطوا لها قطرات باش تتاثر، الخدودين طالعين زي ما هكا والقطره حابسه هنا، هكا تعصر في روحها، تعصر هكا باش يحطوا لها. علاش؟ علاش؟ علاش دايما تجيبوا تاعكم تاع العاصمة وضواحيها؟ علاش؟ زي طول وعرض. كاين ناس قارية مسرح، كاين قارية فن، قارية اخراج، اعطوهم فرصه، اعطوهم فرصة باش يمثلوا. انا ما نحكيش على الشكل، كارثه. الممثلين اللي شفتهم ما عنده حتى واحد مقاييس، ما يخدموش على رواحهم، ما يخدموش physiquement، ما يخدموش moralement، ما يخدموش النطق، ما يخدموش، ما يديروش ورشات تاع التمثيل، ما يديروش مسرح، ما يتعلموش، ما يروحوش يقراو ابدا. ما شفت حتى واحد. عندنا غير رغيس مقاييسه ما شاء الله عليه، وسيم جدا و top model ويمثل، بالرغم عنده ضعف في التمثيل، لكن لو يخدم على روحه ينجح هذاك. روحوا لكن جبدوا به البساط ويا روح، ما سحقوكش. يرحم بابكم، شفتوا بطل الكرش تاعو خارجه قدامه، عينيه خضر، الكرش قدامه، ها هو هك عمره 34 سنة ولا 35 سنه. هذا شكل تاع ممثل عمره 34 سنه، الكرش قدامه، بطل غرام وعشق؟ ها يرحم باباكم. جابوا واحد يمثل الفتى الشوارع او المافيا تاع الشوارع كما نشوفهم في مصر عند هذاك محمد رمضان، وعندهم كلهم هذوك اللي تاع مصر، كل يخدموا على روحهم واجسامهم تغيرت في السنوات الاخيره، تقدموا. احنا هذا رئيس عصابة تاع الشارع، الكرش قدامه قدك. اداء. ثم كاينين زوج بنات، ونقول اسمهم ما عندي حتى مشكل، واحدة ما هكا عبدلي ولا عبدلي ولا وش اسمها، هكا عبدلي هكا، واحد هكا عندها عينين خضر ولا عينين زرق هذه، وكاينه واحدة قدها في السن كمان، بليش قد عمرهم هذا من السوشيال ميديا، كانوا عمرهم 14 و12، هم ولاو درك 20 ولا 25. ايه، وين رايحين؟ وين رايحين؟ هذا شكل تاع ممثله؟ ها عينيك خضر، قلتي خلاص انا خير من الناس الكل في التمثيل. هيك عمرها 20 سنه، هاك مطبزه، هاك مطبزه. هذه توصل تضرب 30 سنة تولي عجوز، ويجيبوهم يمثلوا لهم وعادي جدا، وتصرفيق وجايبين اللايكات ويجيبوا المشاهدات. علاش؟ علاش ما تروحوش للولايات الجزائرية كل؟ عندهم كاين الناس تمثل، وكاين الناس عندهم مقاييس وعندهم انيقين، وكاين موجود. علاش مش موجود في بلادنا؟ فقط المحسوبيه والمعرفة تاعهم والتطبال فقط، يشوفوا فقط هذيك العاصمة وضواحيها فقط. حتى في الكوميديا، هذيك الكوميديا الصادمه وذيك الدم الثقيل وذيك. علاش؟ شفت حصة تاع الطبخ معاهم، هذيك وش اسمها، هذيك القصيرة تاع الجزائر، وش اسمها، عتيقه، هذيك جابوها في برنامج، هي الوحيدة اللي تحلي البرنامج، طبيعية جدا، اما الاخرين كل دمهم ثقال. علاش؟ وهذيك ما ظهرتش، هذيك تاع وهذيك تاع قالمه، هذيك ما ظهرتش. هذيك يا نتمنى انها ما عندهاش برنامج في هذا. هذيك من المدينة تاعي، نتمنى ما نشوفهاش في رمضان هذا، نتمنى ما نشوفكش.